السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم اخوكم علي من قناة اكس مستر علي رش او مستر علي. طبعا اللهم صل على سيدنا محمد. رجعنا لكم بحلقة جديدة من سلسلة اختر رقم، الحلقة الثامنة. طبعا بهالحلقة عندي خبر حلو، راح اخذ كومنتين. طبعا يعني ما راح اطلع الجيش الثاني بجواهر، راح اقطع المقطع بعدين يعني ايه بالضبط ان شاء الله. طيب ومجهزين بالجيش 16 الجيش مع 16 عملاق و8 wall breaker، 4 wizard، 40 barbarian، 48 archers. بناخذ ال comment رقم 13. نبدأ بسم الله. يلا وهون هذا الرقم 1 وهذا رقم 2. كنت بقطع هذا المقطع لما كنت عم بدور، بس مش لازم اقعد قدامكم، فمشان هيك لازم حل يعني اسف. هذا رقم 3، 3 ها يا الله خربطونا. خلينا نرجع نعيد مشان ما حدا، عشان ما ينظلم. خلينا نبدأ. هذا رقم 1 وهذا رقم 2 وهذا رقم 3، هذا رقم 4. خلينا أسرع. هذا 5 وهذا 6، يا الله، وهذا 7، وهذا 8، وهذا 9، وهذا 10، وهذا 11، وهذا 12. بسم الله. وهذا رقم 13. يلا يا رب يا رب يا رب يا الله. المشكلة بدي انا الكسي اسود اطور ملكة level 5. طبعا معنا 28300، والله ما بعرف. يلا طب نهجم. بسم الله. هذا نطور الملكة سوا، بس ما بعرف نهجم على هذا. طيب نشوف ندخل. والله هذا يعني 100% بحث له. طيب طالع ال clan، ما في clan. نبدأ نشوف ما في قنابل، ما في قنابل. نزل archer. فتحنا على الله ندخل كمان. نحط archer كمان فاضي ندخل barbarian ونحط الملك معه. حقن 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 ال wizard. نعطي خاصية الملك عشان تصير كلنا مع بعض. ايه واللي عدوا قبل ما تنفجر القنبلة على مكانه اكلوها. الملك خلينا نعطيه تسريع. دول عمالقة اللي يتسرعوا. إذا أعطيناهم ال breaker لا ما بينفع من هون، مش شايفين على الفاضي. إذا أعطيناهم من هون، من هون كمان على الفاضي. ما بعرف وين أعطي دول، خلاص حطهم هون. إن شاء الله 100%. يضل يضل هاي الملكة. يا الله بس الملكة level 5 كنت حطيت لها الهي. يلا خالص سجل. هذا ما بأثر كثير. والعمالقة رمضان سيء. إن شاء الله 100%. هاي أخذ 100% إن شاء الله الحمد لله. وما استخدمت غير مشروب واحد. 100% يا حبيبي. هذا موارد أبو كلب ما في. 23 كأس. شو صار معنا dark؟ يا الله الساعة في 1300. فبجهز الجيش، بجهز الجيش عشان اخذ ال comment الثاني وبرجع لكم. طيب رجعنا، جهزت الجيش، والجيش مثل نفسه 16 جماعة. طيب طبعا سرعته. طبعا انا عم بجهز الجيش، هجم علي واحد اخذني 100%. يا للفضيحة، لقد فضحت انا. هاي هذا وين 100%؟ هذا ايه، هجم علي هجمتين، رحت اجهز الجيش، قطعت المقطع، يعني مو قطعته وقفته، رحت طلعت، اجى هجم علي هاد، اخذت منه 17 كأس، طلع ما اخذ شي من الموارد، بس اجى هذا 300,000 ولي، يعني هدول اثنين عوضوا عن بعض. المهم فيلا بنهجم. طبعا وال comment، ال comment وال comment زياد الجوهني، شو الجوهني ما بعرف، قلت غلط. قال لك السلام عليكم رقم 5. طبعا ايه صعيب فرجيتكم، ايه صعيب ال clan، اخذ witch واثنين wizard والملك والملكة صاحيين. لا اسرعون، اسرع ولا ما اسرع؟ اسرع ولا ما اسرع؟ اسرع اسرع اسرع، ما لا اسرع. شوف هاد واحد، هذا رقم 2، وهذا رقم 3. يا للنشبة بدي dark. هاد رقم 4، وهاد رقم 5. والله خلاص شكلي راح اطور الملكة، ما راح اكون مصور يعني، راح بعد هدول الهجمات راح اهجم انا لحالي واجيب الملكة اطورها يعني. طيب نهجم هاي باخذ بحسن اخذها 100%. والله يعني اذا عندهم موت يعني ما المدافع الزيادة يعني، ف شو اذا في عندك clan؟ فهمني على شو عندك clan؟ لك على ايش حاطط clan؟ انا هي راح اطلق منك. على مواردك اللي كتير حاطط clan ولا على كؤوسك يعني؟ حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. من جد اني حظي مقزز، حظي مقزز، حظي مقزز. اطلع اطلع لك اطلع، تعال هون. خذ هاد تلو العملاق لبين تبعته. يخرب بيتكم سحبتوا عليه. راح انزل من فوق، يلا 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 خالص. طيب نشوف اذا في هون. يلعن. ولي الموترات ساح كفو. نزل عمالقة و archer يا حبيبي، كمان نزل عمالقة. طيب حط wall breaker، كمان wall breaker. نزل طيب 4 wizard نزلهم بهالشكل هاد. نزل ال witch يا حبيبي، وننزل 2 breaker والملك. لا تسحب لا تسحب، ايوه ادخل. خرب بيتك. اوه هون تسريع منطقة كويسة. شوفوا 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 راح يسرع، راح يسرع كل هون منطقة كويسة بالتسريع. وليش شو هاد عم تطيروا؟ اسلقون اسلقون. طيب ايش الوضع يا حبيبي؟ روح يا ملك. والله استعجلت شوي بالملك لانه كان بستنى ينقص شوي دمه. طيب احط لهم ولا ما اخذ القرية؟ على الفاضي يطلع. 12 كأس، 12 كأس، 57,000 موارد. طيب صار معي 27,800. خلاص شكلي راح اجيب الملكة. هلا بعد هدول الهجمات راح اهجم كمان هجمات هيك barbarian archers. بس جهز barbarian archers عشان اجيب له لرفيق هاي الملكة. صاعي 29، خلي هون وهون هيك بهذا الشكل. لو احط لك صاعي مسرع وحط هون كمان، حط هيك هون تسريع. حط تسريع تاني ولا أدب ما بدي. كمان زاد معنا كمان. طيب حط كل واحد. حفوت في الحيط انا والله، هو الحيط فايت فيها. ايه يلا جنديين بس خلاص. مجهز جيش صلبي يعني بس شي 2000 2200 هيك شي. فبهجم شي هجمتين ثلاثة بجمعهم بطور الملكة level 5 ان شاء الله. راح اطور الملكة level 5. بس هون وصلنا نهاية الحلقة. يعني like، لانه عن جد يعني هاي الحلقة تعبت فيها وقص الفيديو وما بعرف ايش، وعلى بدي اجهز الجيش وهجم، يعني كتير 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 تعبت بهالحلقة يعني. فيعني like، يعني بتلاقي على المقطع 100 مشاهدة، 150 مشاهدة، ما بتلاقي غير 10 12 like. ليش يا اخي؟ 100 مشاهدة، خلي كل واحد معنا شي يتبرع ويحط like يا اخي، معلش كل واحد يحط like like، من جمع 100 like، لا حدا يبخل يعني. 100 like والله، يعني like يعني ما بياخذ من وقتك ثانيتين، ثانيتين بياخذ من وقتك، فما في داعي للبخل يعني. لو like بمصاري والله ما بزعل، لك like ما بياخذ غير وقتك ثانيتين، ولك ببلاش. لك حط like، حط like دعمني، انه هلا بالوقت انا فيه هو وقت تأسيس القناة يعني. هلا عندي ال like يعني قيمة يعني. بكره بس تكبر القناة بتاعي تكبر ان شاء الله معكم يعني دعمونا وبس. واذا كانت هذا اول مقطع بتشوفه لي على اليوتيوب، زر subscribe ان شاء الله، لانه ان شاء الله عم بنزل كل يوم. اول كنت هيك سحب على القناة، ما سحبت كثير يعني، يومين ثلاثة، صرت كل يوم كل يوم عم بنزل مقطع، واحيانا يوم في يوم نزلت مقطعين كمان. وبس، مع السلامة.